عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا اونكور اون فوا في القناه ديالي ميفيزيون سافور. كنتمنى ان شاء الله تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. سيرتو حبيباتي كنتمنى من كل قلبي ان رمضان هذا داخل عليكم بالصحه وبالرزق وبكل ما كتمناو. كيف وعدتكم حبيباتي لا ديرنيير فوا في الفيديو اللي فات بان حابه نبارطاجي معكم دي روسيت ان شاء الله طوال هذه المده هذه، وكنتمنى ان كاع المحتوى اللي غادي نحطوا الوصفات ان شاء الله اللي غنحط يلقاو الاقبال من الطرف ديالكم. وجوغدوي حبيت نبارطاجي معكم دي سموسي ولا دي ميلتشي اللي الصراحه تيكونوا ضروريين على الطبله المغربيه ديالنا. دونك حبيباتي حبيت نبارطاجي معكم واحد 3 الانواع، كنتمنى بان ان شاء الله يعجبوا الناس. سيرتو انكم تجربوهم لحقاش تيقوني تيجيو حاجه غزاله. دونك يلا فريقه والستيلو نمشيو ان شاء الله تتسويت نشوفوا شنو هما لي زانغريديون اللي غادي نحتاج لهم ان شاء الله باش نقادو لي ميلتشيك ديالنا. يلا نمشيو تتسويت. دونك فوالا حبيباتي، هانتوما كي كتشوفوا كيف قلت لكم اليوم ان شاء الله لي 3 جو اللي غادي ندير معكم صراحه راه تيجيو حاجه زويونه. دونك تنتمنى انكم تنتبهوا وكنتمنى سيرتو انهم يعجبوكم. دونك حبيباتي المقادير تحتاجوا هنايا الجوج ليمونات هكذا قطعتهم هكذا وحيدت ليهم بيان سور هذيك العلفه ديالهم باش ما يتطحنش ويجينا داك الشيء. عندي هنايا واحد 4 ولا 5 كلي كاروت هكذا صغيورين، سي دي كاروت صغار. شديت واحد 5 اللي كونوا كوي دون لو مي كويسون بيان سور ماشي كومبليتمون زعما لا كويسون تاعهم. هانتوما كي كتشوفوا راه باقي قاصحين. وعندي هنايا دو بيش، هانتوما كي كتشوفوا هاد لي بيش هادو سي تاع لي كونسيرف. دونك عندي جوج. وعندي هنايا واحد 4 المعالق كبار ديال سكر سو. عندي هنايا 600 مليلتر ديال لو جو د كاروت، الكاروت اللي طيبناه كي قلت في الماء. اون فيت جي بري الجو ديالو بيان سور غنديرو، والا احتاجت الماء غادي نزيد الماء تاع غادي ندوزو على بركه الله وغادي نشوفوا زعما الجو ديالنا كي كنديروا ليه. اول حاجه غادي نهزو الميك، غادي نديرو الخوخ بيان سور الكاروت فوالا. غادي نديرو فوالا صايي، وغادي نزيدو نوقفو فوالا ونعاودو نخليوه يطحن واحد المده ديال 2 دقائق. دونك فوالا حبيباتي صايي كي كتشوفوا القوام ديالو كي كيجي الصراحه راه زوين. دونك فوالا حبيباتي ها البروميي جي ديالنا هانتوما كي كتشوفوا كي كيجينا. غادي ندوزو ان شاء الله نشوفوا الدوزيام كي كنديروا له. يلا تقليدات اي دي زاموند. هانتوما كي كتشوفوا ان شاء الله غادي نحتاجو هنايا عندنا لترو ديال الحليب، 130 غرام ديال لي زاموند طورفي اللي هزيناهم وحمرناهم واحد شويه. وعندنا هنايا 70 غرام ديال ليدات. هاد ليدات هانتوما كي كتشوفوا كي كيكونوا راه هادوك اللي كنشدو هادوك المعسلين هكذا تنحيدوا ليهم العلفه ديالتهم وبيان الويو ديالهم. دونك فوالا كيف قلت عندنا 70 غرام. وعندنا هنايا واحد ياغورت تاع الفاني. دونك على بركه الله غادي نبداو. اول حاجه غادي نجيبوا الميكسور ديالنا بحال هكذا فوالا. غادي نديرو لي زاموند غادي نسدو عليه صايي وغادي نخليوه يطحن معنا واحد 2 دقائق بحال هكذاك. دونك فوالا حبيتي هانتوما كي كتشوفوا صايي من بعد ما العصير ديالنا طحن معنا فوالا. هانتوما كي كتشوفوا كومون ندير القوام ديالو كي خصو يكون صايي كنديروه هنا. دونك فوالا حبيباتي هانتوما كي كتشوفوا من بعد ما صايي سالي بحال راه كيجي زوين كيف تنقول. الا جاكم شي شويه خاطر ولا شي حاجه ممكن تزيدوا ليه واحد شي شويه ديال الحليب. سينو بيان سور راه ديالنا غادي نحتاجو ليه. هنايا عندنا اترون لاروب
ديال الحليب. عندي هنايا واحد افوكا حيت ليها كومون دير، حيت ليها هذاك النوايو ديالها. غادي نحتاجو لهنايا لواحد السكر فاني. عندي هنايا وسي واحد 4 المعالق كبار ديال السكر سمول. بيان سور غادي نشدو الميكسور ديالنا، غادي نديرو وحده سي اسي، زعما ماشي تقولوا وحده مع ايترو لاروب راه غادي تكون كتيه قليله ولا نو نو نو، باسكو عرفتوا بان لافوكا تقل مع كومون دير مع الحليب. زعما ما تخافوش من هذه القضيه هذه. دونك كيف قلت غادي نزيدوا ليها واحد السكر فاني. دونك فوالا صيحت 2 دقائق هكذا. هانتوما صايب الجو ديالنا كي كيجي هنا، هانتوما كي كتشوفوا، هانتوما شوفوا كومون دير لا تيكستور ديالو. كيف قلت لكم راه غير افوكا حدا سي اسي بور ايترو لاروب. فوالا هانتوما كي كتشوفوا فرانشمون كيجي غزيول فريمون. كنتمنى تجربوا. فوالا حبيباتي هانتوما كي كتشوفوا سالينا الجي ديالنا. غادي ندوزو ان شاء الله نشوفوا البريزونطاسيون فينا كي كنديروها. دونك فوالا حبيباتي هانتوما كي كتشوفوا من بعد ما سالينا لي سموتي ولا لي ميلك شيك ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا الصراحه كي كيجيو راه حاجه غزاله. لي ميلك شيك اللي اختاريت لكم اليوم هذا ديال لافوكا، حاجه ما نقولش لكم المذاق ديالها كي كتكون لي دات مع لي زاموند، حاجه روعه. اي بيان سور لي سموسي ديالنا ديال الخوخ لي كاروت مع لورانج، حاجه زويونه. وانتو كحبيباتي تنتمنى من كل قلبي فريمون انكم تجربوهم، لحقاش انا متيقنه 100% انهم غادي يعجبوكم. دونك الى الفيديو ديال هذا النهار عجبكم، كنتمنى ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم ان شاء الله والمعارف ديالكم باش ان شاء الله تعمل فائده. بيان سور ما تنساوش تخليو لي لايك بعد ما بيان سور تنتمنى انكم تجربوهم وتقولوا لي كي جاوكم. وكنتمنى من كل قلبي فريمون ان المحتوى اللي كنحط يعجبكم. دونك حبيباتي كيف قلت لكم وكيف وعدتكم كونوا في الموعد ان شاء الله. كيف تنقول شهوات غادي ندير شهوات زويونين ان شاء الله. كنتمنى فريمون انني نبارطاجيهم معكم. دونك ما بقى لي غير نقول لكم شهيه طيبه الا كنتوا اطابل، وكيف تنقول لكم عواشر مبروكه. وكنتمنى فريمون نشوفكم في حلقه اخرى مع غوسيت اخرى ان شاء الله. ولذلك الحين هنقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، في وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.